واش الخوت، السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد، موضوع جديد. اليوم اخوتي كنت مسافر، كان عندي واحد الغرض في مدينة الدار البيضاء، وهذا هو الموضوع اللي بغيت ندوي اليوم على هاد المدينة هادي. ما شاء الله، انا ما فهمتش علاش ديما فاش كنبغي نمشي لكازا ديما كنكون معصب، اقسم بالله. وانا عارف بلي الناس اللي ساكنين في كازا ما غاديش يعجبهم الحال وغادي ينتقدوني بزاف، ولكن اقسم بالله ما فهمتش كيفاش كتقدروا اصاحبي تعيشوا في ديك المدينة. واش عرفتي هذيك المحطة راه ما يمكنش اصاحبي. شنو هذاك الشيء اصاحبي؟ راه شوف، راه ما غاديش حتى واحد ما غيفهم الهضرة ديالي غير الناس اللي تحطوا في ديك المحطة واللي شافوا، راه لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. وصافي.